السلام عليكم ومرحبا بكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. j'espère تكونوا كاع bien. اليوم جبت لكم غراتا اللي راه tendance، يجي كريمي، تحتاجوه في اطباق رمضانيه ولا ديرو كطبق رئيسي ولا طبق ثاني، كاي يعني طبق زيادة كما نقولوا طاجين ديرو غراتا. فيه صوالح اقتصاديين، زعما غير مكلفين. شوفي mais تستبنيه كلشي مفرمش، يعني غراتا على اصوله. هنايا باش نبدو ما تنساوش تصلوا على رسول الله، تنساونش j'aime و abonner. راني نتعب لكم les vidéos، راني شوية مريضه. donc هنايا نجيب حبه تاع بصل صغيرة، طحنيها ولا سكرفجيها، يعني انتي واختيارك. انا راني طحنتها في ال hachoir. غادي نديرو رشه تاع الملح ونديرو الزيت ونديرو من فوق النار يدبالو. هنايا حبيباتي كاين اللي ما يبغيش كسمو البصل يكون مقطع، يبغيه مرابي. ديري هنا انا درت حبه تاع درت حبه صغيرة باه البصل كيما نقولوا يدوبلي بالخف. هنايا اللي البصل يدبل غاية، نردو caramélisé ونعاود نولو. هنايا كيما كتشوفوا بعد ما تدبل لي البصل، جبت هنايا الكفتة اللي كانت عندي، كيما نقولوا العبار اللي يكون عندك تاع الكفتة ديريه. هنايا باه غادي نكه الدجاج تاعي ولا الكفتة تاع الدجاج تاعي، غادي ندير الملح، فلفله حمراء كما كتشوفوا. هنا غادي نزيد الزنجبيل وغادي نزيد تاني توابل الدجاج، تلقوهم عند العطار واجد، كيما هادو هما اللي درتهم. هادو هما توابل الدجاج، يعطوا نكهة خاصة للكفته نتاعك ولا للكراطه تاعك، يعني يزكيلك علامة. هنايا غادي ندبلها على النار ونعاود نجيب هذه la crème fraîche نديرها فوقهم. هذه انايا تعجبني، ديري quantité تكون مليحة، parce que علاه الكغاط تاعنا غادي يجينا مشمخ وشباب بهذه باش كيما نقولوا la crème fraîche تجي بنينه. هنايا غادي نجيب quantité تاع الجبن المبشور اللي عندك. ما عندكش الجبن المبشور، ديري الجبن تاع البيدو ولا تاع الحبة ولا تاع الميزان اللي عندك، اللي يساعدك كيما نقولوا نتيا ومقدورك. هنايا كما كنتم تشوفوا راني ندخل في هذيك la crème fraîche وال fromage غاية في الكفتة تاعي، نخلطهم غاية بهذيك الكفتة تاعنا تجينا مشمخه ومشربه. شوفوا غادي كي تاكلوها في الكراطه ما تجيكمش كاع ناشفة، غادي كي تاكلوا تستبنوا واش راكم تاكلوا. هنايا انا كان عندي فرماج على البيدو، جبت مغرف وغادي نسيي ندخلها في وسط الكفتة ولا la crème fraîche وال fromage râpé، نسيي ندخلهم غاية باه يطلق لنا هذاك ال goût. كيما نتوما قلت لكم، نتوما ومقدوركم اللي يكون عندكم. انا تاني يعني كيفكم، زعما من حاجة والو رانا نصنعو حاجة شابه. انا خلطي، ومن جهة غادي يكون انايا قليت البطاطا. هنايا البطاطا ولا كما نقولوا quantité تاع الكغاتا على حساب الافراد العائلة نتاعك. هنايا انا غادي نجيب les ramequins تاعي individuels هادو تاع الفرديين، وانتي تبغي ديري plateau direct ديري plateau direct، انا تساعدني هادو individuels. شوفوا هنايا انا غادي نجيب كما نقولوا touche صغيرة تاع la crème fraîche، غنحلها في les ramequins تاعي هكا، نسيو كيفاش تطلوها كيفاش تدوروها في كسمو في الكغاطات هذيك كما نقولوا كطبقه اولى. هنايا هادي بغيت لنا كيما نقولوا كما قلت لكم غادي نكملوا نعمروا بطاطا هكا كطبقه اولى، ومن بعد كينا نزيدو طبقه ثانية crème fraîche باه الكغاطه نتاعك يجي مشمخ، ومن بعد كينا نزيدو طبقه اخرى اللي هي الكفتة اللي درناها ب la crème fraîche وال fromage، نديروها كطبقه اخيرة. هنايا غادي نسيو نعدلو les ramequins تاوعي ولا الكغاطه تاعي من سطح العامل تاعه كيما هكا، ونزيد انا نكمل les ramequins واحد اخرين بنفس الطريقة، نديرو la crème fraîche ونزيدو نديرو الكفتة. صدقوني هذا الكغاطه غادي كي تاكلوه والله ما غادي تنجمو تستغنوا عليه، parce que جاي حاجة سهلة و pratique و rapide، ما يشدش الوقت بالخف. بطاطا تقليها، ديري la viande hachée، la crème béchamel تاعك والفرماج، وانتي درتي غاتا في دقيقة 90 في رمضان. يعني زعما كي تلفلك directement تروحي ديري، انا كي تلفلي direct نديره. هنايا كيما قلت لكم بلي كي درنا la crème الطبقة التالية تاع la crème fraîche والكفته، نجو نديرو الطبقة الثالثة اللي فرماج. انا هنا. للامانه دوك بعدك نوريكم انا هذا الفرماج ما دابليش، ما راحش نكذب، parce que هذا كيما هذا الفرماج يبغي حاجة مبلعه كيما سوفلي ولا خبزه محشيه يدوب غاية، بصح هنايا ما دابليش. انا هنايا في الكغاطه تاعي غاية شو قعد لي شوية كيما تشوفوها لكم، ما دابليش غاية للامانه، ما نكذبش عليكم. بصح في ال goût تأمنوش لسانكم، هاليكم الكغاتا كي خرج مفرمج من الداخل، ديك الريحة تاع la viande hachée و les épices شوفي qualité كبيرة وصاي. نتمنى ان شاء الله الطبق هذا يكون عجبكم ونال اعجابكم، وسمحوا لي على la voix parce que اليوم راني شوية مريضه، على جالكم درت la vidéo تاعي. نخليكم على خير، صحة فطوركم وصحة رمضانكم.